أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يزال الحديث جاريا عن الفتن والمهمات الحربية في عهد خلافة سيدنا أبي بكر رضي الله عنه، وقد ذكر بالتفصيل مسير خالد بن الوليد رضي الله عنه إلى منطقة البتاح لمواجهة مالك بن نويرة. والبتاح عين ماء في منطقة بني أسد. كان مالك بن نويرة من بني يربوع من بني تميم، وجاء مع قومه إلى المدينة، وأسلم في العام 9 الهجري. وكان معدودا بين شجعان وفرسان العرب. استعمله النبي صلى الله عليه وسلم على جمع صدقات قومه، أي كان يتولى منصب جاب أموال الزكاة. لكن لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم واكتسحت موجة الارتداد والتمرد العرب، ارتد مالك بن نويرة أيضا. عندما بلغت مالك بن نويرة وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، فرح واحتفل مبتهجا، وطبلت نساء بيته واستخدمن الحناء فرحة وابتهاجا، وقتلوا من كان بينهم من المسلمين الذين كانوا يرون الزكاة فرضا ولا بد من إيصال أموالها إلى مركز المسلمين أي المدينة. فضعوا في الحسبان هذا الأمر أيضا، بأن كل من عوقب أو اتخذ ضده إجراء قاس إنما كان سببه أنه سعى لإلحاق الضرر بالمسلمين، وليس السبب مجرد ارتداده فقط. وقد ورد أيضا أن مالك بن نويرة رفض أولا أداء الزكاة، ووزع على قومه ما جمع منهم من أموال زكاتهم، وثانيا لحق بسجاح المتنبئة المتمردة التي جاءت بجيش عرمرم للهجوم على المدينة. فكانت سجاح تريد شن الحملة على المدينة، واسمها الكامل هو سجاح بنت حارث، وكنيتها أم صادر. وكانت من كهان العرب ومن المتنبئين والزعماء المرتدين الذين ظهروا قبل أو خلال موجة الارتداد بين العرب.
كانت سجاح من بني تميم، ويبلغ نسبها من قبل أمها إلى بني تغلب الذين كان أكثرهم من النصارى. وكانت سجاح أيضا نصرانية، وكانت تعد من علماء النصارى في قبيلتها وعائلتها. جاءت من العراق مع أتباعها بنية الهجوم على المدينة. ومن المؤرخين من يرى أن سجاح دخلت جزيرة العرب بمؤامرة من الفرس سعيا منهم لمساندة دولتهم الفارسية المصابة بالزوال ما استطاعوا. على كل حال، دخلت سجاح جزيرة العرب بتأثير مثل هذه الدوافع، وكان طبيعيا أن تصل أولا إلى قومها بني تميم. وكانت فئة من بني تميم مستعدة لأداء الزكاة لخليفة رسول الله ولطاعته. بينما كانت فيهم فئة أخرى تعارض هذا الرأي، وكانت فئة ثالثة في حيرة من أمرها لا تدري ماذا تفعل. وقد اشتد هذا الخلاف بينهم حتى بدأوا الجدال والقتال فيما بينهم. وبينما هم في ذلك، إذا سمعوا بقدوم سجاح إليهم وأنها تنوي الوصول إلى المدينة والهجوم على جنود أبي بكر، فاشتد الخلاف بين بني تميم أكثر. وكانت سجاح تتقدم ناوية أنها ستصل مع جيشها العرامرم إلى بني تميم لتعلن بينهم نبوتها وتدعوهم للإيمان بها، وأن بني تميم كلهم سينضمون إليها، وأنهم سيقولون مثل عيينة أن نبية بني يربوع أفضل من نبي قريش، لأن محمدا صلى الله عليه وسلم قد مات، وسجاح لا تزال على قيد الحياة. ثم بعد ذلك ستسير ببني تميم إلى المدينة لتقاتل جنود أبي بكر وتتغلب عليهم وتستولي على المدينة. هذه كانت خطة سجاح. باختصار، تم الاتصال بين سجاح ومالك بن نويرة، حيث وصلت مع جنودها على حدود بني يربوع ونزلت هنالك، وأرسلت إلى زعيمهم مالك بن نويرة ودعته إلى الموادعة والمسير لغزو المدينة. فأجابها مالك إلى الموادعة، لكنه صرفها عن عزمها على الهجوم على المدينة، وقال لها: الأفضل لك من الوصول إلى المدينة والاشتباك مع جنود أبي بكر أن تقضي أولا على من خالفك من قبيلتك. فأعجبها قوله وقالت: فشأنك بما رأيت، فإنما أنا امرأة من بني تميم. ثم دعت سجاح زعماء بني تميم الآخرين إلى الموادعة، فلم يقبل دعوتها منهم إلا وكيع، فشنت مع مالك ووكيع وجنودها الهجوم على الزعماء الآخرين من بني تميم، واشتد القتال وقتل فيه الكثير من الفريقين، وأسر بعضهم بعضا وهم من قبيلة واحدة. ولكن بعد قليل ارعوى مالك ووكيع، وأدركا أنهما قد أخطأا خطأ كبيرا باتباع هذه المرأة، فتصالحا مع زعماء قبيلتهم الآخرين وتبادلوا إطلاق سراح الأسرى، فساد الأمن بني تميم. فرأت سجاح في ذلك خيبة آمالها، وأن خطتها صعبة المنال، فأخذت أسبابها وسارت من بني تميم إلى المدينة.
ولما وصلت إلى قرية النجاجرة لقيها أوس بن خزيمة فهزمها وصالحها على أن لا تجتاز دياره إلى المدينة. هنالك اجتمع رؤساء جند أهل الجزيرة وقالوا لها: ماذا تأمريننا؟ فقد صالح مالك ووكيع قومهما فلا ينصروننا ولا يريدوننا أن نجوز أرضهم، وقد عاهدنا هؤلاء القوم. لقد صار طريقنا إلى المدينة مسدودا. قالت: إذا صار طريقنا إلى المدينة مسدودا فلا تقلقوا، لنذهب إلى اليمامة. فقالوا: إن أهل اليمامة أشد منا قوة وشوكة، وقد غلظ أمر مسيلمة. وجاء في الرواية أن الرؤساء حين سألوه عن خطتها القادمة فقالت: عليكم باليمامة ودفوا دفيف الحمامة، فإنها غزوة صرامة لا يلحقكم بعدها ندامة. ولم يبق لهم بعد هذا السجع الذي زعموه وحيا إلا أن يمتثلوا لأمرها. إن سجاح لما بلغت اليمامة في رجالها هابها مسيلمة، وخاف إن هو شغل بها أن يغلبه جند المسلمين أو تغلبه القبائل التي حوله، فأهدى لها ثم أرسل إليها يستأمنها على نفسه حتى يجيء إليها، وأذنت له فجاء في 40 من بني حنيفة، ثم خلا إليها يحدثها، وسجع لها سجعا عجبها، فردت عليه بمثل سجعه. فعرض مسيلمة عليها للسيطرة عليها كاملا أن تجمع نبوته إلى نبوتها وأن يتزوجا، فقبلت طلبه وانتقلت إلى خيامه وأقامت معه 3 أيام. رجعت بعدها إلى قومها وذكرت لهم أنها وجدته على الحق فتزوجته، وعرف قومها أنه لم يجعل لها صداقا، فقالوا لها: ارجعي إليه، قبيح بمثلك أن تتزوج بغير صداق. فلما رجعت إليه وأخبرته بطلبها فنزل مسيلمة للناس صلاتين، صلاة العشاء وصلاة الفجر، إكراما لها، وانتهى الأمر به وبها على أن يحمل لها النصف من غلات اليمامة، فطلبت أن يدفع لها نصف غلات العام القادم أولا. فحمل إليها النصف مما اتفق عليه فاحتملته وانصرفت به إلى الجزيرة، وخلفت وراءها من رجالها من يحمل لها النصف الآخر، وأقامت سجاح في تغلب ثم تابت وقيل أسلمت. وعند البعض أسلمت في عهد عمر رضي الله عنه حتى نقلهم معاوية عام المجاعة إلى بني تميم، حيث بقيت مسلمة حسنة الإسلام إلى أن ماتت.
عقد أبو بكر رضي الله عنه لخالد بن الوليد وأمره بطليحة بن خويلد، فإذا فرغ صار إلى مالك بن نويرة بالبطاح إن أقام له. قدم خالد بن الوليد البطاح فلم يجد عليه أحدا، ووجد مالكا قد فرقهم في أموالهم ونهاهم عن الاجتماع حين تردد عليه أمره، لأنه رأى أن المواجهة صعبة، وكان قد انفصل عن تلك الامرأة أيضا. ولما قدم خالد البطاح بث السرايا وأمرهم بداعية الإسلام، وأن يأتوه بكل من لم يجب، وإن امتنع أن يقتلوه. فجاءته الخيل بمالك بن نويرة في نفر معه من بني ثعلبة بن يربوع من عاصم وعبيد وعرين وجعفر، فاختلفت السرية فيهم. وهناك رواية عن أبي عروة أن الناس شهدوا بعد المعركة أننا حين رفعنا الأذان والإقامة وصلينا ففعل هؤلاء مثلنا، وقال البعض الآخر لم يفعلوا، وفيهم أبو قتادة، فكان في من شهد أنهم قد أذنوا وأقاموا وصلوا، فلما اختلفوا فيهم أمر بهم فحبسوا. هناك روايتان عن مالك بن نويرة، أولها أن مالك بن نويرة قتل. ورد في الرواية أنهم حبسوا في ليلة باردة لا يقوم لها شيء، وجعلت تزداد بردا، فأمر خالد مناديا فنادى: أدفئوا أسراكم، وكانت في لغة كنانة دفئوه قتله، فظن القوم وهي في لغتهم القتل أنه أراد القتل فقتلوهم، فقتل ضرار بن الأزور مالكا. وفي رواية أخرى قتله عبد الأزور الأسدي، ولكن قال الكلبي قتله ضرار. وسمع خالد الواعية فخرج وقد فرغوا منهم، فقال: إذا أراد الله أمرا أصابه. وهناك رواية أخرى يقال: بل استدعى خالد مالك بن نويرة فأنبه على ما صدر منه من متابعة سجاح وعلى منعه الزكاة، وقال: ألم تعلم أنها قرينة الصلاة، أي كلاهما حكمان سيان، وكنت رفضت أداء الزكاة من قبل. فقال مالك: إن صاحبكم كان يزعم ذلك، أي بدلا من أن يقول رسول الله قال صاحبكم. فقال خالد: هو صاحبنا وليس بصاحبك. ثم قال: يا ضرار اضرب عنقه، فضربت عنقه. هذه رواية عن قتله. وقد جاءت في كتب التاريخ رواية مفادها: تكلم أبو قتادة مع خالد فيما صنع وتقاول في ذلك، حتى ذهب أبو قتادة تاركا الجيش، فشكاه إلى الصديق، وقال بأن خالدا أمر بقتل مالك بن نويرة وهو مسلم وتزوج من زوجته، بينما لا يرى العرب الزواج من هذا القبيل مناسبا في أيام الحرب الدائرة. وقد أيد عمر رضي الله عنه أيضا موقف قتادة بشدة، فغضب أبو بكر على أبي قتادة على تركه الجيش ومجيئه إلى المدينة بدون إذن أمير الجيش أي خالد،
وأمره أن يعود إلى خالد، فعاد أبو قتادة. وقد ورد تفصيل ذلك في تاريخ الطبري كما يلي: وقال عمر لأبي بكر أن في سيف خالد رهقا، فإن لم يكن هذا حقا حق عليه أن تقيده، وأكثر عليه في ذلك. وكان أبو بكر لا يقيد من عماله ولا وزعته، فقال: هي يا عمر، تأول فأخطأ، فارفع لسانك عن خالد. وودى مالكا وكتب إلى خالد أن يقدم عليه، ففعل، فأخبره خبره واعتذر إليه، فعذره أبو بكر وقبل منه. وقد ورد تفصيل مقدم خالد إلى المدينة كما يلي: وأقبل خالد بن الوليد قافلا حتى دخل المسجد، فلما أن دخل المسجد قام إليه عمر قال: أرئاء، قتلت امرأ مسلما ثم نزوت على امرأته، والله لأرجمنك بأحجارك. ولا يكلمه خالد بن الوليد، ولا يظن إلا أن رأي أبي بكر على مثل رأي عمر فيه، حتى دخل على أبي بكر، فلما أن دخل عليه أخبره الخبر واعتذر إليه، فعذره أبو بكر وتجاوز عنه ما كان في حربه تلك. فخرج خالد حين رضي عنه أبو بكر، وعمر جالس في المسجد، فقال: هلم إلي يا ابن أم شملة. فعرف عمر أن أبا بكر قد رضي عنه فلم يكلمه، ودخل بيته. وفي رواية أخرى قدم أخوه متمم بن نويرة ينشد أبا بكر دمه ويطلب إليه في سبيهم، فكتب له برد السبي وأدى دية مالك. وألح عليه عمر في خالد أن يعزله، وقال: إن في سيفه رهقا. فقال: لا يا عمر، لم أكن لأشيم سيفا سله الله على الكافرين. إذن لما أدى أبو بكر الدية، فقال: تحقق مقتضى العدل بحسب الشريعة، ولم تبقى هناك حاجة إلى اتخاذ إجراءات أخرى. فأمر أبو بكر رضي الله عنه بإغلاق القضية. ويقول الشاه عبد العزيز الدهلوي في كتابه تحفة الاثني عشرية ردا على اتهام قتل مالك بن نويرة: ما معناه؟ الحق أن الناس لم يفسروا ذلك الحادث تفسيرا صحيحا، وإن عدم أهمية الاعتراض واضح ما لم تكن الوقائع معروفة على وجه صحيح. وإن تفسير هذا الحادث كما ورد في كتب السيرة والتاريخ الموثوق بها هو أنه عندما فرغ خالد من مقاومة المتنبي طليحة بن خويلد الأسدي وتوجه إلى نواحي بطاح، أرسل كتائب عسكرية إلى الأطراف والجوانب، وأمرهم اتباعا لأوامر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كلما أردت غزو قوم أو قبيلة، فإذا سمعت منهم الأذان فلا تسفك دماءهم، وإن لم تسمع الأذان فاحسب المكان دار الحرب، وقم بإجراءات عسكرية كاملة. وشاءت الصدف أن أبا قتادة الأنصاري أيضا كان في تلك الكتيبة، وكان قد أمسك مالك بن نويرة وجاء به إلى خالد الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم قد أمره على بطاح.
وكان مكلفا بجمع الصدقات فيما حولها. فشهد أبو قتادة بسماعه الأذان، ولكن قالت جماعة من الكتيبة نفسها إنهم لم يسمعوا صوت الأذان، وكان قد سبق أن ثبت على وجه القطع واليقين بشهادة أناس ثقات في مناطق حولها أن أهل بيت مالك بن نويرة قد احتفلوا بمناسبة وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصبغت النساء أيديهن بالحناء ودققن الطبول وأبدين سعادة عارمة وفرحة بالغة، أي قد ابتهج القوم على مصاب المسلمين. وقد حدث أكثر من ذلك أن في أثناء مساءلة مالك بن نويرة خرجت من لسانه بحق النبي صلى الله عليه وسلم كلمات كان الكفار والمرتدون معتادين على استخدامها، أي قال رجلكم أو قال صاحبكم. وإضافة إلى ذلك كان معلوما سلفا أن مالك بن نويرة بعد سماعه خبر وفاة النبي صلى الله عليه وسلم أعاد إلى قومه صدقاتهم التي كانوا قد دفعوها من قبل، وقال: لقد حسن إذا قد تخلصتم من المصيبة بموت هذا الشخص. فبالنظر إلى هذه الظروف وحديث مالك بن نويرة أمامه، تأكد خالد بارتداده وأمر بقتله. ولما وصل هذا الخبر إلى المدينة سخط أبو قتادة من خالد، ووصل إلى العاصمة وعد خالدا مخطئا. كان عمر رضي الله عنه يرى في البداية رأي أبي قتادة، ويظن أن دم مالك بن نويرة سفك بغير حق والقصاص واجب، ولكن أبا بكر رضي الله عنه طلب خالدا وبحث في الموضوع وسأله عن تفاصيل الحادث. فلما انكشفت على أبي بكر رضي الله عنه جميع الأحوال والأحداث الواقعة، عد خالدا بريئا ولم يعاتب عليه وأبقاه في منصبه. يقول مؤلف آخر عن قتل مالك بن نويرة: اختلفت الآراء في مقتل مالك بن نويرة اختلافا كثيرا، أقتل مظلوما أم مستحقا؟ إن الذي أردى مالكا كبره وتردده، فقد بقي للجاهلية في نفسه نصيب، وإلا لما ماطل هذه المماطلة في التبعية للقائم بأمر الإسلام بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي تأدية حق بيت مال المسلمين عليه المتمثل بالزكاة، وفي تصور أن الرجل كان يحرص على زعامته ويناكف في الوقت نفسه بعض أقربائه من زعماء بني تميم الذين وضعوا عصا الطاعة للدولة الإسلامية وأدوا ما عليهم لها من واجبات. ولقد كانت أفعاله وأقواله على السواء تؤيد هذا التصور في ارتداده، ووقوفه بجانب سجاح، وتفريقه إبل الصدقة على قومه، بل ومنعهم من أدائها لأبي بكر، وعدم إصغائه لنصائح أقربائه المسلمين في تمرده. كل ذلك يدينه ويجعل منه رجلا أقرب إلى الكفر منه إلى الإسلام. ولو لم يكن مما يحتج به على مالك إلا منعه للزكاة لكفى ذلك مسوغا لإدانته، وهذا المنع مؤكد عند الأقدمين. فقد جاء في طبقات فحول الشعراء لابن سلام قوله: والمجمع عليه أن خالدا حاوره وراده، وإن مالكا سمح بالصلاة والتوى بالزكاة. جاء في شرح النووي لصحيح مسلم قوله عن المرتدين: كان في ضمن هؤلاء من يسمح بالزكاة ولا يمنعها، إلا أن رؤساءهم صدوهم عن ذلك وقبضوا على أيديهم في ذلك، كبني يربوع،
فإنهم قد جمعوا صدقاتهم وأرادوا أن يبعثوها إلى أبي بكر رضي الله عنه، فمنعهم مالك بن نويرة من ذلك وفرقها. وقد قام أبو بكر الصديق بالتحقيق في مقتل ابن نويرة، وانتهى إلى براءة ساحة خالد من تهمة قتل مالك بن نويرة. وأبو بكر في هذا الشأن أكثر اطلاعا على حقائق الأمور، وأبعد نظرا في تصريفها من بقية الصحابة، لأنه الخليفة وإليه تصل الأخبار، كما أنه أرجح إيمانا منهم، وهو في معاملته لخالد يحتذي بسنن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذ أنه عليه الصلاة والسلام لم يعزل خالدا عما ولاه في الوقت الذي كان يقع منه ما قد لا يرتاح له، وكان يعذره إذ يعتذر ويقول: لا تؤذوا خالدا فإنه سيف من سيوف الله صبه الله على الكفار. ثم هناك اعتراض آخر يرد بهذا الخصوص، وهو زواج خالد من أم تميم بنت المنهال. لقد اعترض على خالد بن الوليد أنه تزوج أم تميم ابنة المنهال أثناء الحرب دون أن ينتظر انقضاء عدتها، فقد ورد في تاريخ الطبري عن هذا الزواج: وتزوج خالد أم تميم ابنة المنهال وتركها لينقضي طهرها، وكانت العرب تكره النساء في الحرب وتعايره. يقول العلامة ابن كثير: لما حلت، أي ليلى بنت المنهال، تزوج بها خالد. ويقول العلامة ابن خليكان: لقد قضت أم تميم عدتها 3 أشهر، ثم أرسل لها خالد أنه يريد الزواج منها فقبلت. ويقول الشاه عبد العزيز الدهلوي ردا على هذا الاعتراض: الحقيقة أن هذه القصة مفبركة، لأنه ليست لها رواية في أي مصدر من المصادر الموثوق بها، فإن وجدت رواية لها في المصادر غير الموثوق بها، فقد ورد في الروايات نفسها أن مالك بن نويرة كان قد طلق هذه المرأة منذ مدة. لقد قيل أنها كانت زوجة مالك بن نويرة، وقتله خالد بن الوليد وتزوج بها فورا، بل قتله لأنه كان يريد الزواج منها. على أي حال، يقول هذا الكاتب بأن مالك بن نويرة كان قد طلقها منذ مدة، إلا أنه تركها في بيته على بعض التقاليد في الجاهلية التي نزلت آية في القرآن الكريم للقضاء عليها، ونزل قوله تعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن. فكانت عدة هذه المرأة قد انقضت منذ مدة طويلة، وحل نكاحها لأن زوجها كان قد حبسها في بيته بعد طلاقها. يقول مؤلف آخر عن هذا الزواج لخالد: هي أم تميم ليلى بنت سنان المنهال زوج مالك بن نويرة. وهذا الزواج حدث حوله جدل كثير، وملخصه أن هناك من اتهم خالدا بأنه تزوج أم تميم فور وقوعها في يده، لعدم صبره على جمالها ولهواه السابق فيها، وبذلك يكون زواجه منها حاشا لله سفاحا. فهذا القول مستحدث وباطل لا يعتد به، إذ خلت المصادر القديمة عن الإشارة إليه ولا إثبات له. يذكر الماوردي أن الذي جعل خالدا يقدم على قتل مالك هو منعه للصدقة التي استحل بها دمه،
وبذلك فسد عقد المناكحة بينه وبين أم تميم. وحكم نساء المرتدين إذا لحقن بدار الحرب أن يسبين ولا يقتلن. كما يشير إلى ذلك الإمام السرخسي: فلما صارت أم تميم في السبي اصطفاها خالد لنفسه، فلما حلت بنى بها. ويعلق الشيخ أحمد شاكر على هذه المسألة بقوله: إن خالدا أخذها هي وابنها ملك يمين بوصفها سبية، إذ إن السبية لا عدة عليها، وإنما يحرم حرمة قطعية أن يقربها مالكها إن كانت حاملا قبل أن تضع حملها، وإن كانت غير حامل حتى تحيض حيضة واحدة ثم دخل بها، وهو عمل مشروع جائز لا مغمز فيه ولا مطعن، إلا أن أعداءه والمخالفين عليه رأوا في هذا العمل فرصتهم فانتهزوها، وذهبوا يزعمون أن مالك بن نويرة مسلم، وأن خالدا قتله من أجل امرأته. وقد اتهم خالد بأنه في زواجه هذا خالف تقاليد العرب، فقد قال العقاد: قتل خالد مالك بن نويرة وبنى بامرأته في ميدان القتال على غير ما تألفه العرب في الجاهلية والإسلام، وعلى غير ما يألفه المسلمون وتأمر به الشريعة. فهذا القول بعيد عن الصحة، فقد كان يحصل كثيرا في حياة العرب قبل الإسلام إثر حروبهم وانتصاراتهم على أعدائهم أن يتزوجوا من السبايا، وكانوا يفخرون بذلك. يقول الدكتور علي محمد الصلابي عن ذلك: أما من الناحية الشرعية فقد أتى خالد أمرا مباحا وسلك إليه سبيلا مشروعة أتاه من هو أفضل منه، فإذا كان قد أخذ عليه زواجه إبان الحرب أو في أعقابها، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوج بجويرية بنت الحارث إثر غزوة المريسيع، وكان بها طابع يمن وبركة على قومها، إذا اعتق لهذا الزواج 100 رجل من أسراهم، لأنهم أصبحوا أصهارا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان من آثاره المباركة كذلك إسلام أبيها الحارث بن ضرار، كما أنه تزوج بصفية بنت حيي بن أخطب إثر غزوة خيبر. وإذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم الأسوة الحسنة، فقد توارى العتاب وانقطع الملام عن خالد. لقد بينت كل هذا التفصيل لأن بعض قليل العلم اليوم أيضا يثيرون السؤال ويعترضون على سيدنا أبي بكر رضي الله عنه، قائلين إن موقف سيدنا عمر كان صوابا، أما أبو بكر رضي الله عنه فلم يعدل والعياذ بالله، بحيث أيد موقف خالد باطلا، مع أن حضرته تقصى الحقائق واطلع على التفاصيل كلها، وبعدها حكم وبرأ خالدا من التهمة تماما. وعن انطلاق سيدنا خالد رضي الله عنه إلى اليمامة، ورد أن سيدنا أبا بكر رضي الله عنه كان قد أمر خالدا إذا فرغ من أسد وغطفان ومالك أن يقصد اليمامة، وأكد عليه في ذلك. قال شريك بن عبده الفزاري: كنت ممن حضر بزاخة، فجئت أبا بكر فأمرني بالمسير إلى خالد وكتب معي إليه: أما بعد، فقد جاءني في كتابك مع رسولك
تذكر ما أظفرك الله بأهل بزاخة، وما فعلت بأسد وغطفان، وأنك سائر إلى اليمامة، وذلك عهدي إليك. فاتق الله وحده لا شريك له، وعليك بالرفق بمن معك من المسلمين، كن لهم كالوالد، وإياك يا خالد بن الوليد ونخوة بني المغيرة، فإني قد عصيت فيك من لم أعصه في شيء قط. فانظر إلى بني حنيفة إذا لقيتهم إن شاء الله، فإنك لم تلق إلى الآن قوما يشبهون بني حنيفة، كلهم عليك ولهم بلاد واسعة. فإذا قدمت فباشر الأمر بنفسك، واجعل على ميمنتك رجلا وعلى ميسرتك رجلا، واجعل على خيلك رجلا، واستشر من معك من أكابر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار، واعرف لهم فضلهم. فإذا لقيت القوم وهم على صفوفهم فالقاهم إن شاء الله، وقد أعددت للأمور أقرانها، فالسهم للسهم، والرمح للرمح، والسيف للسيف، واحمل أسيرهم على السيف وهون فيهم القتل، وأحرقهم بالنار، وإياك أن تخالف أمري، والسلام عليك. فلما انتهى الكتاب إلى خالد وقرأه قال: سمعا وطاعة. ثم سار إلى قتال بني حنيفة الذين كان مسيلمة الكذاب يقودهم، وعبأ معه المسلمين، وكان على الأنصار ثابت بن قيس بن شماس، فسار لا يمر بأحد من المرتدين إلا نكل به. وسير سيدنا أبو بكر رضي الله عنه جيشا كثيفا مجهزا بأحدث السلاح ليحمي ظهر خالد حتى لا يوقع به أحد من خلفه. وكان خالد في طريقه إلى اليمامة قد لقي أحياء من الأعراب قد ارتدت، فغزاها وردها إلى الإسلام، ولقي في الطريق مؤخرة جيش سجاح ففتك به ونكبه، ثم زحف إلى اليمامة. أما تفصيل معركة اليمامة فسوف أتناوله مستقبلا إن شاء الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.